يا لهوي يانا يانا يانا، امك تعبانه يانا يانا. يا لهوي. ايه ده؟ يا صوت الزغاريط ده؟ فين البلكونه؟ فين البلكونه؟ فين البلكونه؟ هو انت بتتفرج على ايه يا زفت؟ بتفرج على فيلم ما تزغرطي لي يا ماما، بس فيلم ممتع جدا، فيلم مدته ساعتين، والساعتين واحده بس عماله تزغرط، هو ده المشهد الوحيد اللي في الفيلم، وهنا تبدا الاثاره والتشويق. ها؟ بيزغرطوا على ايه؟ ده اللي محدش هيعرفه في اخر الفيلم، فاضطر نعيده من الاول. نشتغل بقى؟ خش جوه يا خلفه، مش عارفه مصدرها ايه. حاضر يا ست الحبيبه يا حنانه منا. المشهد ده مسخره، بتعمل كده. سبحان الله.